من أسبوع بس خطر في بالي ربط عجيب بين عمر سيدنا نوح. ربنا سبحانه وتعالى ذكر في القرآن دعوة الأنبياء بالعمر إلا نوح، ذكر حد تاني؟ فلبث في قومه 1000 سنة إلا، لا وخد بالك 1000 سنة إلا 50 عاما، يعني 950 سنة بالظبط. شوف التحديد ده، أطول الأنبياء دعوة ولا لا؟ دعوة، قضى دعوة. واللي ذكر الله عز وجل كيف دعا قومه، مش ذكر يعني كل الأنبياء إيه؟ وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، الكلام إنما نوح بقى ربنا باين لك هو عمل إيه بالظبط، السر والجهر وياخد واحد لوحده يدعو دعوة فردية ودعوة جماعية على المنابر وصفه. إذن في نكتة هنا ولا لا؟ طب ما تيجي ندرس سيدنا نوح كده تلاقي أن من الأصول الدعوية أن محل الدعوة طالما أنه لم يزل محلا للدعوة يدعى إلى الله، فإذا فسد ناصبته العداء ونزعت منه سلطته. جبت منين الكلام ده؟ إن سيدنا نوح لم يزل يدعو قومه 950 سنة، كل بيقولوا أقصى عدد ذكروا المؤرخون 12 واحد. احسب بقى 12 على 950 سنة، شوف كل كام سنة بيسلم واحد، تخيل. وصبر هذا الصبر. في النهاية بقى جاي يعمل السفينة، ربنا سبحانه وتعالى قال له ايه؟ انه لن يؤمن من قومك الا ما، انتوا معايا يا اخوانا ولا لا؟ الا من قد امن. خلص، خد بيان، مفيش حد هيؤمن منهم الا من قد امن. هنا تحول نوح لمناصبة العداء، عشان كده كان موقفه قوي جدا، وذكره الله عز وجل بقوة بالنص. قال الله عز وجل ايه عن نوح؟ رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا. خلاص ما يقعدش. وده كانت عملية الإصلاح، كانت عملية إيد واحدة. عارفين إيد واحدة بقى عند السلف كانت شكلها إيه؟ عارفين كانت شكلها إيه؟ إن نور الدين زنكي وعماد الدين زنكي زي ما قلنا في خطبة الأمس نزع السلطة ممن لا يصلح للسلطة، نزعها أصلا منه، خدها منه. يطلع واحد ماسك حلب، واحد مش عارف قاعد في الكوفة، كل واحد مفكر نفسه أمير المؤمنين، وده عايز ياخد له حتة من ده، يبعت الصليبيين مع بعض وتعالوا معايا. ما هو كانوا عايشين في قلب لسه في الشام، لم يزال لهم جيوب. فكانت خطة الإصلاح بتاعت أقصنقر قسيم الدولة أن ينزع السلطات من هؤلاء. ثم كانت خطة الإصلاح بتاعت عماد الدين زنكي الأتابك أن ينزع السلطات من، وكانت هذه خطة نور الدين محمود زنكي وخطة صلاح الدين الأيوبي، إلى أن فضلوا 91 سنة شغالين في الموضوع ده لحد ما تحرر بيت المقدس. لأن هذه السلطات الفاسدة هيطلع لك بتقليعة، هتفاجأ تلاقي تقليعة في وجهك. فهذه أصول أيها الإخوة. فإما أن تكون أخي بصدق فأعرف منك غثي من سميني، وإلا فاطرحني واتخذني عدوا أتقيك وتتقيني. قواعد السياسة دي لازم تدخل إلى الدين، لازم فريضة، لأنها بدون ذلك ربما أضر.